السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور للجميع، أهلا وسهلا بكم خاوتي الزينين، خاوتي العزاز، كالعادة في فيديو جديد، نتمنى أنه يعجبكم. ما لاحظتوش حاجة خاوتي؟ أنه السخانة ترعب في جمل، جات داخلة direct هذو النهارين، الصيف مازال ما دخلش وهي جات داخلة direct. اصلا دايما الاعياد تلقاهم ديما سخونين، يجوا الايام دايما سخونين تاع الاعياد. في النكتة هذه قال لك المرأة كي تكون رايحة للعرس وتوصي الزوج نتاعها على الأولاد هكا يصرالو حاجة باينة. الرجال معظمهم يحبوا المرأة اللي تعرف طيب. هذه والله ما غلطوا اخوتي، دايما كي تحب تغسل حوايجك تلقاهم بزاف، كي تبغي تطبقهم ثاني بزاف، بصح باه تلبس tricot ما تلقاش. قال لك في قوانين الفيزياء يقولوا الزيت والماء ما يتخلطوش، قال لك المرقة قاعدة متكسلة من هيه غير تتفرج فيهم. اللي انيق انيق مش بالذراع، كاين واحد تلقاه عنده الدراهم وتلقاه مبهدل في اللبسة، وكاين اللي تلقاه ما عنده والو بصح والو يحب ديما يستيكي. هادو يا خاوتي الزوج ورقات تاع ربطة دبشة ولا ربطة معدنوس، كي تكبر تولي 250 مليون ما ديرلك والو باش تديها. كي الجنوب كي الشمال، الراجل يشوف غير ما كان له التعب يروح اختي. هنا قال لك كي تشري طوموبيل وتمدها لخوك يسوقها وتسمع يماك تحكي معاه في التليفون تقول له سلامة راسك الحديد مخلوق، يا وعلى ذيك الصدمة. انا واحد الناس كنت نحب الملفاي بزاف، ومن بعد كي سمعت باللي الحبة تاع الملفاي كي تاكلها لازمك زوج سوايع جري غير باش تحرقها، من ثم صاي كرهتو وليت ما ناكلوش اصلا. وطبيعة الحال اللي نقص السكر احسن، لان السكر ماهوش مليح بالاخص المصطنع هذا، مش كيما السكر الطبيعي قال كيما الفاكهة. نجول الصورة هذه هنا، قال لك اكتشف العلماء أن العرب يستطيعون قراءة الكلمات حتى لو كانت ملخبطة، والدليل أن نص الكلام للفوق قريناه غلط، صح عندهم الحق. تقريبا حاجة نادرة أنه تشوف ماصو ما يتكيف ما يشم، مستحيل، لأنه معظمهم 99% يشموا ويتكيفوا. المهم في الأخير وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي، نتمنى يكون عجبكم. هيا تهلاو في رواحكم، تعودوا فيديو جديد. سلام.